تشهد الدولة اعتبارا من اليوم هبوب رياح مثيرة للغبار تصل سرعتها إلى 45 كيلومترا في الساعة، وعلى أثرها نشد المركز الوطني للأرصاد مرتادي البحر في الخليج العربي أخذ الحيطة والحذر نظرا لاضطرابه بسبب الرياح الشمالية المعتدلة إلى نشطة السرعة. توقع المركز الوطني للأرصاد أن يكون الطقس غدا غائما إلى غائم جزئيا بوجه عام، مع وجود فرصة لسقوط الأمطار خاصة على المناطق الشمالية والشرقية نهارا، ويطرأ انخفاض ملحوظ في درجات الحرارة.